اليوم 11/4/2026، سوق غنم كركوك. احنا بسوق المعاز. هذن المعزه 4 وهذن جداياهن. عمي ايش قد واصلات؟ الجداية واصلات 500 والمعزة واصلات 560. 500 جدايا واصلات، المعزه 560، يعني 1,060,000 الزوج. ما شاء الله ما شاء الله، والله عم السوق نار. ملا هاي عنز شامية. ولا شلونك عيني؟ هاي معزة شوامي هنا. هاي وصلات شي؟ نطلب 1,700,000 بس هذا 500 واصل. الزوج تطلب له كله. كلها هاي 3، 1 2 3. هذه وحده جاي تسوي معركة، وهاي 2 وهاي 3، كلن 10. 3 ايش تطلب عليهن؟ 1,700,000. راعيهن يطلب 3 1,700,000. هاي ايش قد؟ واصل 500 ما نبيعها. هاي واصل 500 ما ينطيها. ابو هاري صاحب المعز والكاري. ابو اري صاحب المعز والكاري. السلام عليكم. ابو اري صاحب المعز والكاري. السلام عليكم. عليكم السلام، بخير بي. شلون الماما؟ حياكم. بتصل منك جناحهم. وبوقنا احد هاي. هلا ابو مناظر، حياة بني حياة بني. يا انزيمان ها. يا انزيده شوارع 26. 2026. 2026. ملا هاي المعزه كل شيء واصل سعر ملا. ايش تطلبون عليه؟ ها؟ هاي تومرة يطلب عليها 600. وذني هذه افغانيه وراها توم يطلب عليها 600. نزل هذا المعز شو واصل رحمه له والديك؟ 7:45. الزوج؟ الزوج واصل 7:45، مولد كله؟ مولد كله 1 1. كله مولد على 1 1 8، يعني 775 الزوج. سوق غنم كركوك. السلام عليكم.